السلام عليكم. اليوم غادي نبغي نشوف معكم لا فونكسيون VPM. شوفوا لا définition ديال هاد لا فونكسيون. VPM sert à calculer le remboursement d'un emprunt sur la base de remboursement et d'un taux d'intérêt constant. Alors supposons que مشيت انا عند واحد لا بنك ولا عندي سوسيتي بغيت ناخذ عندهم 150,000 dirhams غنخلصها en 10 ans. Alors faites attention, normalement la durée c'est qu'on en mois, d'accord, la durée, mais اللي درناها en année ناخذها بعين الاعتبار. Alors pour واحد لوطو ديال 6,5% par exemple, d'accord. Alors بغيت نعرف لا mensualité اللي غادي نخلص. Pour cela غادي نمشي ل VX VPM. Alors غناخد l'auto, c'est l'auto. Faire attention نقسمو على 12 tout simplement pour avoir avec le taux mensuel. D'accord. Après غنمشي la durée. غير la durée نضربها فوا 12 باش تعطيني la durée en mois. إلا كانت عندي هنا la durée en mois c'est pas la peine أنني نضربها ب 12. Sinon c'est logique. Alors هنا عندنا الفالور. Alors الفالور إلا لاحظت معايا الريزولتا تعطيني هنا الريزولتا نيجاتيف. هادشي علاش أنا في الفالور سي ميو أنا ندير واحد تيغي هنايا ديال الموا ونديرو نيجاتيف ديال الديبار باش يعطيني الريزولتا بوزيتيف. سي بون فوالا. دونك أنا خصني نخلص 1703,22 dirhams par mois لهاد لا سوسيتي. غير ناخدو en considération de la fonction VPM ne tient pas en charge avec les autres charges اللي تيكونوا ديال لي بنك ولا ديال لي سوسيتي ديال دو كريدي ولا شي حاجه بحال هكا. داكوغ. alors تيكونوا نورمالمون d'autres charges بحال l'assurance par exemple ولا هذا. alors ما ياخدهاش en considération. انا تيهضر معاك غير على داك الكريدي اللي عندك. عندنا بالنسبه لهاد لا فونكسيون VPM كاين عندنا هادو تيبقاو فاكولتاتيف. par exemple بعدا نبداو بهاد لو تيب سي اما تندير 1 ولا 0 على حساب انا هذاك البايمون واش غيكون في الديبي د لا بيريود ولا في الفان د لا بيريود. واش غنخلص انا في الاول ديال الشهر ولا في الاخر ديال الشهر ولا. داكوغ. الوغ الا كان في الديبي د لا بيريود كما تنشوفوا هنايا في لا ديسكريبسيون سي 1. الا كنا غنهضروا على الفان د لا بيريود دونك غندير 0. داكوغ. s'influence un petit peu على le résultat mais ما تكونش شي ديفيرونس كبيره. par exemple الا درنا 0 هي نيت بحال سي باغاي. مي الا درنا 1 راه احتماليه نقصات كلكو ديغام هنايا في لو ريزولتا ديالي. علاش؟ حيت غادي نخلص في الديبي د لا بيريود. انا الا كنا غادي نيكزيجيو شي حاجه على داك لو كليون ديالي غيخلص مثلا في الديبي د لا بيريود. alors هاد في سي مثلا الا كنت باغي نوصل انا لواحد الريزولتا بالضبط غنعطي لكم في اكزامبل وهذا هو ليكزامبل نيميرو 2. alors غادي ناخذ حنايا هاد الطابلونيت اللي كان عندنا هنا في ليكزامبل 2. داكوغ. مي غادي ناخذوها دين مانيير شويه ديفيرونت. alors ça veut dire انا مثلا غادي نبدا نخبي عند لا بنك. d'accord. alors et je veux avoir مثلا نعطيهم 50,000 درهم باش نوصل ل 50,000 درهم. d'accord. la durée ديال 3 ans ou avec un taux مثلا de bénéfice ديالي انا ديال je sais pas انا نديرو 4% par exemple. d'accord. alors وبغيت نعرف لا mensualité اللي خصني نعطي لا بنك نخبي عندها نيبارني عندها هاد الفلوس ويعطيوني هما الربح ديال 4% على 3 ans توصل ليا ل 50,000 dirhams. alors هنا عاد نقدروا نخدموا بلا فونكسيون VPM. d'accord. alors هنا في لوطو سي لوطو عادي ديفيزي باغ 12. la durée سي لا durée. إلا كانت اون اني غادي نضربها فوا 12. إلا كانت اون موا نخليها عادي. غير هنا في الفالور زيرو حيت انا ما غناخد حتى شي فالور. غير في سي لا فالور فيتور. داكوغ. ou bien la valeur capitalisée.
alors انا بغيت هو هذا لا فالور كابيتاليزي اللي بغيت نوصل ليه وبيان سور غيعطيني ريزولتا نيجاتيف alors غندير ليه moins d'accord باش ترجع لي الريزولتا بوزيتيف اي فوالا اوكي alors bien sûr ديما هو تيحطها اون ديغام حيت في بي ام تخدم ليا في هذا دونك سي ميو نرد انا المونطور ردو مونيتير فوالا دونك غادي نعطيه 1309 درهم par mois غنعطيها لا بنك au bout de 3 ans خصني نكون انا تنتسالم 50000 درهم avec un taux de bénéfice ديال 4% d'accord ou bien sûr عاوتاني نقدر نموديفي هاد لو شوا ديال 0 ولا ال الا درت 1 غينقص ليا شويه في ديك لا تريت اللي غادي نعطي انايا d'accord على حساب واش غادي نخلص في الديبي ديال لا بيريود ولا الفان ديال لا بيريود فوالا هادشي اللي كاين en général concernant la fonction VPN تبقى توجور غير pour la première exemple il ما عطاوناش هاد VC la valeur capitalisée ولا le type donc c'est pas la peine تبقى facultatif وبالنسبه للدوزيام اكزامبل توجور في الفالور تكون 0 d'accord sauf الا كنت انا ديجا عاطي مسبق ليهم مثلا واحد 5000 درهم دونك غادي نحطها تما في الفالور d'accord voilà هادشي اللي كاين concernant la fonction VPN et à la prochaine inchallah